انتبه، اللي رح تسمعه هلأ رح يخليك تضحك وتبكي على كرشك بنفس الوقت. جاهز؟ إنك لما بتاكل آيس كريم بسرعة مخك بيجمد 3 ثواني. هاي ال3 ثواني الآيس كريم بيسرق فيها ذكرياتك الحلوة. إنه فتافيت البسكوت اللي بتوقع على الكنباية بتجتمع بالليل وبتعمل حفلة، وإنت المدعو الوحيد النايم. إنه الكرش اللي مربيه هو بالحقيقة مخلوق فضائي وعم يستناك لتنام مشان يسيطر على ريموت جسمك. إنه البرجر اللي بتاكله الساعة 2 بالليل بيصير يحكي معك، بس انت بتفكرها أصوات بطنك. Oh my God. إنه الكاتشب اللي بينكب على البلوزة مستحيل ينسى البقعة حتى بعد 10 غسلات. وإنه الشيبس اللي بيوقع بين المخدات بيصير مملكة نمل بعد أسبوع. إنك لما تفتح كيس الشيبس بالليل الجيران بيسمعوا الصوت قبل ما يوصل لودانك. إنه لما بتاكل على الأريكة قدام التلفزيون الأريكة عم تاكل معك، يعني بعد سنة رح تصير انت وياها نفس المقاس. وإنه الكرسي اللي بتقعد عليه 10 ساعات باليوم عم يقدم استقالته، بس خايف تحط الCV تبعه وما عاد حدا يقبله لأنه شكله صار مثلك. وإنه كلمة حبة واحدة هي التعويذة اللي بتستدعي الكرش الفضائي، تقولها مرة تلاقي الصحن فضي وانت نسيان حالك. وإنه الكرش موقع اتفاقية مع سروالك، اتفاقية بتقول إنه كول براحتك وأنا بوسع لحالي بدون ما أحرجك. ولما تقرر تعمل دايت كرشك بيخترق المعاهدة، بصير السروال ما يسكر. لا تفكروا الكرش بريء، هو الشرير الرئيسي بحياتك. وإذا عجبكن الفيديو حطوا لايك ومتابعة، وبشوفكن بفيديو جديد.